في مثل تركي بيقول فنجان قهوة بيحفظ المحبة ل40 سنة، وهيدا على الأكيد بيعبر عن أهمية القهوة بالروابط والعلاقات الاجتماعية، مش بس بتركيا. بكل محل في ناس بتفيق الصبح وأول شي بيعملوا بحطوا الركوة على النار. القهوة التركية منا مجرد مشروب سخن عادي، هي صارت جزء من أحاسيسنا وانفعالاتنا، ومنعتبرها صديق قعداتنا وسهراتنا واجتماعاتنا مع الناس، وبأي وقت بالنهار كان أو بالليل. بتفيق الصبح بدك قهوة، بيوجعك راسك بتقول والله بدها فنجان قهوة، عامل طبخة غير شكل وبعد الغدا اعملوا لنا قهوة، جاي صديق أو قريب لعندك يلا نشرب قهوة، في مشكلة مع حدا وبدك تحلها تعال نحكي على فنجان قهوة. طيب شو قصة هالقهوة؟ فرصة من العمر يا ريتها ما انقضت. أول ما ظهرت القهوة أو البن باليمن، وفي ناس بيقولوا أن أصلها من الحبشة، وكانوا الناس بوقتها يغلوا الحبوب ويشربوها لتنشطهم، وقال كمان ليقدروا يسهروا. ومن اليمن انتقلت حبوب البن مع قوافل التجار للحجاز وبلاد الشام. وفي القرن الرابع عشر وبعهد السلطان العثماني سليمان القانوني وصلت القهوة لتركيا يلي قدمتها للعالم بشكل جديد ومثل ما منعرفها اليوم. اشتغلوا الأتراك على الموضوع من تحميص حبوب البن وطحنها وبعدين غليها مع مي حتى تطلع الرغوة السميكة على وجهها. ومن اسطنبول يلي انتشرت فيها القهاوي بشكل كبير وصارت أماكن للدردشة والأحاديث والكلام بالسياسة وقراية الكتب ورواية القصص الشعبية وألعاب الطاولة والشطرنج، لعب الأتراك دور كبير ومهم بنشر هالمشروب على مستوى العالم. وبلش سفراء الدولة العثمانية والتجار الأتراك يقدموا لضيوفهم فناجين القهوة دليل على حسن الضيافة والترحيب والتكريم. بيقدموا الأتراك القهوة مع حبة راحة الحلقوم وكباية المي، والهدف منها أنه الشخص يشرب مي بالأول لحتى ما يكون في بتمه أي طعم تانية ويستمتع بس بطعم القهوة الغني والمميز. ورغم أنه نبتة القهوة ما بتنزرع بتركيا لأنها بتحتاج لمناخ شبه استوائي، إلا أنه طريقة تحضيرها من التحميص لحتى تصير بالفنجان صار اسمها على مستوى العالم قهوة تركية. فيك تعتبر أنه القهوة التركية صحية أكثر من أي نوع قهوة تاني، وبتقل فيها السعرات الحرارية بشكل كبير، وخاصة إذا كانت بلا سكر. ولمعلوماتك كوب من قهوة اللاتيه مع الحليب بيحتوي على 300 سعرة حرارية، بينما فنجان القهوة التركي بدون سكر ما في إلا سعرتين حراريتين بس. ب5 كانون الأول ديسمبر من كل سنة بيحتفل العالم باليوم العالمي للقهوة التركية، وهيدا بعد ما سجلتها منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة يونسكو بقائمة الميراث الثقافي الغير مادي. وتركيا عندها وقت لكل شيء، وحتى القهوة خصصت إلى مؤسسات على مستوى العالم بيعملوا جولات ترويجية بمشاركة فنانين وأكاديميين وكتاب أتراك، وبيشتغلوا على تعريف المجتمعات الأجنبية على القهوة التركية وتاريخها ونكهتها الفريدة. من العادات التركية المشهورة والطريفة قهوة العريس المالحة، وهيدا تقليد فريد من نوعه بالعالم وما زال موجود ومنتشر لليوم بتركيا. لما بيتقدم شاب لخطبة بنت من أهلها بتقوم بتحط ملح بفنجان القهوة تبع العريس، والمطلوب منه أنه يشرب كل الفنجان ومن دون ما يظهر عليه أي انزعاج. والفكرة من هالتقليد
هو اختبار بسيط للعريس ليعرفوا قديه عنده قدرة على التحمل والصبر من دون أي تصرف يزعج العروس أو أهلها. البروفيسور بقسم الأغذية في جامعة إيجي التركية ياشيم المجي عمل دراسة بيّن فيها أنه القهوة المحمصة سواء كانت شقرة أو وسط أو غامقة بينتج عنها حوالي 65 نكهة وطعمة، ونصح جميع محبي القهوة بعدم وضع السكر فيها أبداً مشان يحصلوا على الطعم الحقيقي والكامل للقهوة التركية. عجبتكن الحلقة؟ حطوا الركوة على النار وما تنسوا تعملوا اشتراك وتفعلوا الجرس.